سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، وكنتمنى القاكم هاد لا فيديو في احسن الظروف. وعواشر مبروكه، الله يجعل هاد الشهر عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر وغفران الذنوب يا رب، لينا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. والله ينصر اخواننا في غزه، يا رب ترحمهم وتيسر امورهم وتحفظهم وتكفيهم شر خلق ديال الصهاينة والإسرائيليين يا رب. المهم في هاد لا فيديو، بعد ما غبرت عليكم بزاف في اليوتيوب، سمحوا لي غير الظروف وفقط. هنا غنشارك معكم هاد البريوات ديال الفول السوداني، وغنبداو اول حاجه بالعسل. غادي نشارك معكم العسل، هو الاول في هاد لا فيديو. هنا احتاجيت للسكر سنيده، انا استعملت سنيده، ممكن تستعملوا القالب ديال السكر. الا كنتو غتستعملوا 2 كيلو ديال القالب ديال السكر، يعني 2 كيلو، غادي تحتاجوا ليه لتر ديال الماء. انا هنا راه درت غير كيلو ديال السكر، وغندير معاه نصف لتر ديال الماء، عواد قرفه، واحد الحامضه قطعتها دوائر، وشي حبات ديال القرنفل. كنديرهم في الطنجره ديال الضغط. كيف ما شفتوا البنات، ضفت سنيده في الطنجره، ضفت ليها الحامض والقرنفل والقرفه عواد. هنا غنضيف نصف لتر ديال الماء كيف ما كتشوفوا. غادي نحرك هذيك سنيده غير تذوب ليا شويه صافي، وغادي نسد عليها بالصفاره، وغادي نوضعها على عافيه، ما تكونش مجهده بزاف، يعني متوسطه. وملي كتبدا الكوكوت غادي تبدا تصفر ليا على العسل، كنحسب 40 دقيقه. من الاحسن تفتحوا هذه الطنجره ديالكم قبل ما تكمل هذيك 40 دقيقه، لان على حسب السكر، كاين اللي دغيا كيطيب، كاين اللي يعني كياخد وقت. المهم نتوما حلوه، الا خاصو ضيفوه باش تكملوا هذيك 40 دقيقه صافي. هنا كيف ما كتشوفوا انا سديت على الطنجره، غادي نوضعها فوق النار، وغادي تشوفوا معايا ملي دوز 40 دقيقه. كيف ما كتشوفوا من بعد ما دازت 40 دقيقه، باش غتعرفوا ان العسل ديالنا طاب واجد. هو الحامض كيولي اللون ديالو بني، كيف ما كتشوفوا كيولي اللون ديالو بني. ولكن باش تاكدوا بانه القوام ديالو مزيان العسل ديالنا، كناخذ واحد شويه وغادي نديرو في الثلاجه يبرد، باش نعرف القوام ديالو واش ثقيل واش خفيف. الا كان ثقيل بزاف، يعني جاني بحال الكراميل قاصح بزاف، غادي نضيف ليه الماء طايب، نضيف ليه كميه واحد الكاس ديال الماء طايب. كان خفيف كنرجعو باقي يطيب شويه. المهم هذا هو العسل ديالي من بعد ما برد، كيف كيجي رائع ناجح. غير جربوه، غادي ينجح معكم، غير ما تدوزوش ليه فقط طياب. هذا ما كان. وغادي ندوزو نوجدو به هاد البريوات ديال الكاوكاو كما قلت لكم. كيف ما كتشوفوا راه العسل ناجح، و يعني كتجي صوبت به الشباكيه. المهم كتحضري به جميع المعسلات. هنا فقط راه خديت الوقت ديالي، كنوريكم في العسل زعما القوام ديالو. ودابا غادي ندوزو نحضروا هذوك البريوات. غادي نحتاجو الحشوه كاوكاو. هنا راه فايت حمرته قبل باش ما نطولش في لا فيديو. عندي هنا كاوكاو بدون قشره، دخلته الفران بعد ما دهنته بشويه ديال الزيت، وخليته كيتحمر على خاطرو على عافيه ماشي مجهده صافي. وهنا غادي نطحنو في الطحان الكهربائي. المره الطحنه الاولى بوحدو، والمره الثانيه غنضيف ليه السكر. والسكر حسب الذوق، ممكن نتوما اللي كتبغوا الحلاوه راه غتضيفوا كاس، حتى كاس ونص. مهم نتوما على حسب الكميه تاع الكاوكاو. انا هنا درت تقريبا فايته، رابعه فايته. نتوما على حسب الكميه. انا ضفت غير نص كاس ديال السكر كافي، لانني مازال غنضيف ليه الكراميل. صافي طحنتو الطحنه الاولى، وغنضيف ليه السكر كيف ما كتشوفوا، وغادي نعاود نطحنو. غادي نعاود نطحنو مزيان.
صافي انا غنطحنو مزيان لاني غنضيف ليه باقي مكونات اخرين. يعني طحنته مزيان حتى طلق شويه الزيت ديالو. الا ما كنتوش غادي تضيفوا هاد المكونات ما طحنوش كاوكاو تاني حتى يطلق ليدام. هنا صافي خديت الكوك، واحد الكأس ديال الكوك وكاس ديال الزنجلان. هنا طحنت الزنجلان، يعني زولت هذاك الكاوكاو وضعته في اناء اخر، وجبت الزنجلان طحنته حتى هو كاس بوحدو. وهنا خديت الكوك يعني جوز الهند وحمرته في المقلاة كيف ما كتشوفوا حتى هي كاس، وغادي نطحنو حتى هو مع هذاك الزنجلان، وغنضيفو لهذاك الكاوكاو باش كنهرش شويه هذيك المذاق ديال الكاوكاو. صراحه جاو لذاذ البنات، جربوهم. غادي نطحن دابا هذاك الزنجلان مع الكوك، وغادي نضيفو كيف ما كتشوفوا لهذاك الكاوكاو اللي طحنت. هنا راه طحنته مزيان باش غادي نتقل شويه الخليط، لانني انا طحنت الكاوكاو مزيان حتى طلق شويه الزيت بحال رجع بخاليني. المهم غادي نضيف هاد جوج كؤوس وكأس ديال جوز الهند محمر وكأس ديال الزنجلان كيف ما قلت لكم عبار كأس العنبة، وغادي نخلط المكونات مزيان حتى كينسجموا. صافي غادي نخلط مزيان مزيان حتى كيدخل هذاك الكاوكاو مع المكونات الاخرى. وهنا غنضيف ملعقه صغيره ديال القرفه. غادي نخدم باليد ديالي احسن باش يدخلوا لي المكونات مع بعضهم. هنا راه ما سرعتش لكم الفيديو باش يكون كلشي باين واضح. صافي من بعد ما خلطت المكونات غادي نعاود نضيف الكراميل اللي كيزيدوا للذا وكيعطيه واحد المذاق لهاد البريوات خطير. غنضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الكراميل، وغنضيف الزبده مذابه تقريبا. الزبده حتى هي معلقه ونص حتى ل2 المعالق ديال الزبده راه كافيين. صافي غادي نخلط هاد المكونات مزيان، وكنشوف عينيا ميزاني الا خصو باقي الزبده غنزيد نضيفها، ما خصوش صافي. غادي نخلط، غادي نشكل كرات واش كيتشكل ليا من الخليط كرات. الا كيتشكل ليا صافي راه القوام ديالهم مزيان. صراحه جاو لذاذ البنات، جربوهم. اقتصاديين وساهلين، كتحضريهم بسرعه يعني ما كيطلبوش بزاف ديال الوقت. صافي من بعد ما خلطت الخليط كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديالو، يعني راه تشكليه كيف ما بغيتي تشكليه على شكل سيجار على شكل بريوات اللي بغيتي. صافي وهنا غادي ندوزو نعمرو هاد البريوات ديالنا. هنا كناخد الورقه كنقطع على هذا الشكل على شكل شرائط، وكندير العقده ديالي وكنبقى نطوي بهذا الشكل. ما عرفتش واش باين لكم ولا ما باينش. المهم راه كلشي كيعرف يدير البريوات، ما كاينش شي واحد ما كيعرفش يدير البريوات. كندور لهاد الجهه والجهه الثانيه الاخرى. المهم في الاول كنقاد العقده ديالي على شكل مثلث باش كيجيو مقادين، وكنلصقهم ببياض البيض. صافي كنستمر حتى كنشكلهم كاملين حتى كنكمل الكميه ديال العقده اللي عندي. طريقه سهله وواضحه وكيجيو لذاذ وخطيرين. اللي جربتهم تخلي لي تعليق اسفل الفيديو او التطبيق ديالها على الانستغرام. كنشارك في بزاف لي ستوري في الانستغرام، اللي بغات نخلي ليها في صندوق الوصف. صافي وهنايا غادي نستمر.
وكيف ما قلت كنلصقهم ببياض البيض، ما كنكترش الورقه. هنا هذوك الشريط اللي بقى ليا غادي نقطع باش ما كتجيش الورقه غالبه على حجوه. صافي غادي نقطع بالمقص، وهذا هو الشكل ديالهم. راه كيجيو مقادين مرتبين. طريقه سهله، كنظن ان الكل كيعرف يصاوب البريوات. وهنا غادي ندوز نقليهم في الزيت اللي تكون سخونه، ولكن ما تكونش العافيه مجهده بزاف باش ما كيتخطفوش لينا في اللون وكيبقاو باش تجي الورقه كلها مقرمشه من الداخل ومن برا. صافي وكنوضعهم في العسل وكنزينهم على حسب المتوفر. كيف ما شفتوا العسل ديالنا هو هذا، انا وضعت فيه البريوات. والتزيين انا زينتهم باللوز ايفيلي، ممكن تزينوهم غير بالزنجلان، او لا ممكن تخليهم غير هكذاك، او لا ممكن ديري كاوكاو ايفيلي حتى هو، بما انهم هما بالكاوكاو ولكن ما كانش متوفر عندي درت انا لوز ايفيلي. صافي وكنخليهم شويه في العسل بعدا ما كنزربش عليهم باش كيشربوا هذاك العسل. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجوا خطيرين ولذاذ. كنتمنى تجربوهم. ما تنساوش دعموني بلي لايك ديالكم كيف العاده، والتعاليق ديالكم الزوينه اللي كتحفزنا ان ننزلوا المزيد من الفيديوهات. ونتلاقاو في فيديو اخر، وبسلام عليكم.